السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي إزهار أحمد واسم والدي بلاول خان. أحمد الله تعالى وأشكره حمدا كثيرا على نعمائه، إذ تشرفت بالالتحاق بهذا الصرح العلمي المبارك، وفي عام 2015 ميلاديا وضعت أول خطوة في طريق طلب العلم في جامعة العلوم الإسلامية منصورة سند. وقد كان أول من بدأ هذه المسيرة العلمية من قريتنا أخي الكبير وقار أحمد، ثم استمرت هذه السلسلة المباركة حيث نال جميع إخوتي فراغهم من هذا المعهد، والحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، فإنني أيضا على وشك الفراغ منه. وقد التحقت بهذا المعهد في الصف السادس، وفي هذه المدة التي تبلغ 11 سنة تلقيت بفضل الله تعالى التعليم الديني إلى جانب التعليم العصري. وفي هذه من أعظم مميزات هذا المعهد الكريم أن يجمع بين العلم الشرعي والعلم العصري وفي إطار تربوي متكامل. وإن كل ما حصلت عليه من علم وتربية إنما هو بفضل الله تعالى أولا، ثم بجهود والدي الكرام وبتعب أساتذتنا الفضلاء، ولهم مني خالص الشكر وصادق الدعاء. وبهذه المناسبة المباركة سيقام إن شاء الله تعالى في يوم 11 من شهر يناير عام 2026 ميلاديا في جامعة العلوم الإسلامية منصورة سند برنامج كبير واحتفال عظيم، وسيشرفنا في هذا البرنامج ضيفنا الخاص الحافظ نعيم الرحمن أمير الجماعة الإسلامية في باكستان. وإن حضوركم معنا في هذه المناسبة يعد لنا مصدر فرح وسرور، ويزيد هذا اليوم بهجة وتشريفا. ونسأل الله تعالى أن يمن على معهدنا بالتقدم والازدهار، وأن يبارك في أعمار والدينا وأساتذتنا وفي علومهم وأعمالهم وأرزاقهم وحياتهم، آمين يا رب العالمين.